السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل أكلة بسيطة جدا ومغذية برضو جدا، والولاد كلهم بيحبوها. ايه هي؟ بصوا كده معايا، بصوا المنظر ده. طبعا اللي هيشوفها هيقول دي فراخ او برجر بالخلطة اللي هي الناجتس الكريسبي. لا والله، دي تتوقعوا ايه؟ بطاطس مهروسة. بصوا الجمال، انا عاملاها ومفرزاها اهي من امبارح اهي. ادي دي كده طبقة، وادي دي كده الطبقة التانية اهي تحت. بصوا الجمال. دي بقى عبارة عن ايه؟ دي عبارة عن بطاطس مهروسة، تعمليها للولاد في سندوتشات المدرسة تغيير، تمام، ومحشية جبنة. دي عبارة عن بطاطس مسلوقة، بتهرسي الأول، بتسلقي البطاطس، تمام، عايزاها بقشرها، عايزاها تقشريها وتقطعيها مكعبات وتسلقيها في المية، اوكي. المهم انك بتسلقيها كويس وبتهرسيها وبتحطي عليها الملح والبهارات بتاعتك اللي انت بتحبيها. انا هنا حاطه فلفل اسمر بسيط خالص ومعلقه بابريكا. ليه؟ عشان اللون بتاعها ما يغيرش، تمام. وبتحطي بقى اللي بيربطها معلقتين النشا. تشوف الخليط قدامك حسب كميه البطاطس اللي انت حطاها، معلقتين نشا او 4 معالق حسب ما تاخد، تمام يا حبايبي. بس وبتحشيها بقى الجبنه اللي انت عايزاها، جبنه بيضه، جبنه موتزاريلا، جبنه رومي، جبنه تشيدر، اللي انت عايزاه. وبعد كده بتحطيها في خلطه الكريسبي. بتقولي للعطار انا عايزه خلطه الكريسبي، تمام. تقولي للعطار انا عايزه خلطه الكريسبي المقرمش اهي. شوفوا شكلها، تمام. بس بعد ما بتحشيها بقى بالجبنه بتحطيها في خلطه الكريسبي دي، بتبقى بالمنظر ده. وان شاء الله باذن الله هنعمل فيديو للبطاطس محشيه لحمه مفرومه ومحشيه الجبنات اللي بقولك عليها، تمام يا حبايبي. وجبتنا بقى الرئيسيه النهارده هي الوينجز اللي هي الاجنحه. طبعا انا متبلاها في البصل، اي نوع فراخ لازم تتبليها قبليها بيوم في البصل بتاعتها والملح والفلفل الاسمر والبهارات، وحاطه لها اهي شعره زعتر وبصل بودر وتوم بودر، تمام يا حبايبي. عايزه اوريكم حاجه، ان الجناح بتاخديه كده تمسكيه وبتقطعيه، بصوا، نصين. ادي اهو نص، تمام، وادي النص التاني بتاعه اهو، تمام يا حبايبي اهو. يبقى بتقسميه كده من النص، تمام اهي، متبله وجاهزه. نيجي بقى نعمل الخلطه المقرمشه اللي هتخليها لي زي كنتاكي بالظبط. ايه هي؟ عندي هنا الدقيق، هو الاساس. نحبش بقى الدقيق بتاعنا بالتوابل بتاعتنا، ملح، بصل بودر، توم بودر، بابريكا، وشطه، وفلفل اسمر، وكركم. قلنا الكركم هو اللي بيديني اللون الخطير، تمام اهو. ونقلب بقى ميكس التوابل الخطير ده، تمام يا حبايبي اهو، تمام. هاخد بقى جزء منه علشان بقى خلطة البيض بقى اللي احنا بنعملها بيض بدون بيض، تمام، اكننا استعملنا بيض بالظبط. ادي الميه اهي عندي، حوالي كوبايه كبيره ميه، وهحط بقى الدقيق عليها بالتوابل اللي انا عملتها، تمام اهو، واقلب لحد ما السمك معايا يبقى حلو، بحيث ان انا ادخل فيها الوينجز يطلع يمسك فيها الكفر ده اهو، تمام، عشان يمسك في الوينجز معايا. ما هي دي بقى بديل البيض واللبن، ولا زبادي ولا لبن رايب ولا الكلام ده كله. اللبن اللي هو الحليب، عشان اخواتي حبايبي في الدول العربية، اللبن اللي هو الحليب، تمام يا حبايبي. بس انا هنا حاطه ميه بس مع خليط الدقيق بالتوابل اهو. طبعا خفيفه مش هتمسك فيها، هحط تاني
كمان معلقتين اهو. تمام يا حبايبي اهو. تقلبي لحد ما يوصل للقوام اللي انت عايزاه. لازم يبقى قوامها تقيل شويه عشان يمسك. ده بمثابه كفر للفراخ اللي انت عايزه تعمليها، سواء بقى وينجز، سواء دبابيس، صدور، اللي انت عايزاه اهو. ده الكفر الاساسي. برضو لسه عايز يتقل شويه، نتقله كمان شويه اهو. تمام يا حبايبي اهو. بحاول اتقله شويه. تمام يا حبايبي اهو. اتظبط معايا اهو. حطيت له تاني دقيق لحد ما وصل معايا بالقوام ده اهو. شايفينه؟ هي دي اللي هتدي طعم وقرمشه كريسبي للوينجز. تمام اهي، بالبهارات والملح والخلطه اللي قلتلك عليها. نيجي بقى ناخد الوينجز بتاعتنا اهو كده، نحطها في طبقه. بصوا بقت عامله ازاي وماسك فيها ازاي. وتروحي حطاها في الدقيق بتاعك اللي هو ايه، بالتوابل، ولا بقى نشا ولا بودر ولا الكلام ده. وهتشوفي هتبقى كريسبي ازاي. تمام اهي. تنفضي كده عشان تديكي التعريجه. بصوا باينه التعريجه اهي. تنفضي كده اهو، تنفضي الدقيق. بصوا تهزيه كده اهي، هتديكي التعريجه. عايزه تعمليها كمان طبعا عشان يبقى زياده اهو تاني، واروح حطاها تاني في ميكس الدقيق بالتوابل كده. هيديكي بقى ايه، طبقه زياده اهو. بصوا الجمال. طبعا الايدج اللي هي مبلوله ما استعملهاش، حطهاش في الدقيق. بصوا الجمال، عطتني طبقه ايه زياده اهي وتقيله. تمام يا حبايبي. هعمل كده بقى واوريكي في الزيت وهي بتتقلع كده اهي. الوينجز بقت جاهزه معايا واهو الزيت. وهحط اهو، بصوا منظرها قبل ما احطها في الزيت. تمام. احط بقى بسم الله بسم الله. ما تقلبيش غير لما تاخد وش من تحت. تمام اهو. احلى وينجز لحبايبنا الصغيرين اهو. بالراحه خالص كده اوسع واسيبها بقى تاخد راحتها في الزيت. حط واحده بس كمان هنا اهو. تمام بس كده. اسيبها بقى لحد ما تاخد لون معايا. تمام اهي. الوينجز اخدت معايا لون. بصوا شكلها تحفه. بصوا الجمال اهو. وينجز دي ولا مش وينجز؟ وينجز. كل حاجه نعملها في البيت انضف واوفر والله وخطيره. يا سلام بقى لو معايا وتشموا الريحه وايه كريسبي. بصوا بخبط اهو بالشوكه اهي عليها كريسبي. تمام يا حبايبي. خلصنا الوينجز بتاعتنا والبطاطس بتاعتنا اللي احنا عملناها. عايزه اوريكم من جوه شكلها عامل ازاي. بصوا بصوا البطاطس اللي جوه ده، دي جبنه سايحه. بصوا الجمال.
وينجز مقرمشه ازاي. عايزه اوريكم. سامعين صوت الوينجز مقرمشه ازاي؟ بصوا كريسبي خالص، بصوا خطيره من غير نشا ومن غير بودر ولا اي حاجه، روعه. بصوا الجمال، بصوا. وعايزه بقى اسمعكم كده. روعه ومستويه من جوه، بصوا، ومقرمشه كريسبي وطعمها خطير. بالهنا والشفا عليكم يا حبايب قلبي. وعايزه اوريكم برضو البطاطس من جوه عامله ازاي. بصوا البطاطس، بصوا كريسبي ازاي، بصوا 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 الجبنه من جوه سايحه ازاي، خطيره. بالهنا والشفا على قلبكم يا حبايبي. ارجو اللايك والشير والكومنتات الحلوه، وبالهنا والشفا على قلبكم يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.